اجمل كيكه برتقان بسفندي، عاملاها ميكس كده ما بين البرتقان والسفندي، بجد تحفه. ولونها كمان مدي اورنج كده رهيبه، وطعمها يجنن مع كوبايه شاي. هتحبوها جدا. انا امنيه اشرف. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي فولو ولايك وشير. المقادير اللي هنحتاجها 5 بيضات، وكوبايه من اللبن الدافي، و2 كوب ونص من الدقيق، وكمان هنحتاج معلقة صغيرة من الخل، وهنحتاج بقى بشر 2 من السفندي وبشر واحدة برتقان. هحط بقى في الخلاط 5 بيض، وكوباية الا ربع من الزيت، وكوبايتين الا ربع من السكر، وكمان هحط فانيليا. طبعا بيض يبقى فانيليا على طول. وهنحط بقى بشر البرتقان والسفندي اللي احنا عملناه، وكمان هحتاج باكت من التانج البرتقان. وهنحط بقى الكوباية اللبن، ولازم اللبن يكون دافي، وحطيت المعلقة الخل. هنحط بقى المواد الجافة، الكوبايتين ونص من الدقيق، وباكت من البيكنج باودر، وابدأ انخلهم. وبعدين هننزل بقى على المواد الجافة، ننزل المواد السائلة، وهبدأ أخلط بقى بالمضرب اليدوي. ممكن تستخدموا المضرب الكهربائي. وبعدين هفضل أخلط كده لغاية ما الدقيق يختفي خالص، وما يبقاش فيه تكتلات. بس هي كده تمام جدا، والقوام بتاعها مظبوط. هو ده القوام اللي هيخلي الكيكة هشة جدا ولذيذة. هدخلها بقى في الفرن يكون سابق التسخين. طبعا هدهن الصينية بالزيت قبل ما ادخلها، ودرجة حرارة تكون متوسطة. ولما تيجوا بقى تصبوا الكيكة ما تملوهاش على اخرها، تسيبوا مثلا لغاية نصها، عشان هي لسه بترتفع لما تستوي. ونديها بقى كده هبدتين علشان نطلع الهواء من الكيكة بس. وهندخلها الفرن. ودي اول ما طلعت، بصوا الحجم طلع لفوق، وبجد لونها جميل جدا. هعمل لها بقى حاجة زيادة كده، هعمل لها جليس بجد جميل جدا، وبيحلي الكيكة كمان حاجة مختلفة. هي الكيكة لغاية كده تمام جدا، مش هتقول لأ. افطروا بقى بيها بكوباية شاي، تاكلوها كده بجد طعمها خطير. بس هعمل بقى الجليس كده، هي الكيكة بالجليس او من غيرها بجد تحفة. نسيبها بقى تبرد، هو لازم يتحط عليها وهي باردة، فاحنا هنسيبها بقى تبرد ونجهز الجليس. عبارة عن نص كوباية من السكر البودر، وكمان نص عصير برتقانة، ومعلقة من اللبن. وهستخدم كمان معلقة صغيرة من التانج اللي كنا حاطينه، علشان ده بيدي كده لون يكون بيغمق شوية الجليس، وكمان بيبقى طعمه جميل جدا. وبس كده، احنا مش عايزينه خفيف. واول بقى ما الكيكه تبرد معانا، هنفضل نقلب لغايه ما ندوب كل حاجه. اول بقى ما الكيكه تبرد معانا، هنبدا ننزل بالجليس عليها. لو هتعملوا الكيكه بالجليس وانتوا مش بتحبوا السكر يكون زايد فيها قوي، يبقى تعملوا السكر في الكيكه يكون كوبايه وربع بس، علشان هيكون في الجليس نص كوبايه من السكر البودر. لو مش هتعملوا الجليس مع الكيكه، يبقى كوبايتين الا ربع من السكر زي ما احنا. انا هكتب لكم المقادير كلها في اول كومنت من البوست، وتقدروا تعملوها، وبجد جميلة جدا. ودي الكيكة اللي انا معتمداها وبعملها على طول. هتحبوها مع كوباية شاي بقى كده، او تفطروا بيها. حلوة قوي. قولوا لي ايه رأيكم اول ما تجربوها. وكده خلاص خلصنا الوصفة بتاعتنا. هقطعها بقى، ولونها من جوه اورنج، جميلة جدا، وطعمها تحفة. مش قادرة اوصف لكم جمال طعمها. جربوها وتاكلوها بألف هنا.